بعض الناس كيكون عندهم التفكير ديالهم مشتت، ما تيكونوش باردين الكتاف او لا معاكيز، ولكن تيكون عندهم بزاف ديال الافكار في راسهم اللي ما خلينهمش يركزوا في حياتهم، وهذا هو السبب ديال المشكل، ولا هذا هو ال frein اللي ما خليكش تقدم. انت هنا مطالب باش انك دير فكرة وحده، ومطالب باش انك تركز عليها، ومطالب باش انك تقتنع بها، ومطالب باش انك تنوض تطبقها على امر الواقع. واي فكرة عندك في راسك غادي تطورها وغادي تصبر عليها، وغتجي واحد الوقت اللي غادي دير بها لاباس، ولا غتنجح بالسبب ديالها، ولا غتغير لك حياتك. donc ركز على فكرة وحده ونوض من غدا خدم لها، وبدا بداك الشيء اللي تقدر دير، ودير غير واجبك، وهكا غتقدر تحقق اي حاجة بغيتيها. الا شتي في l'autoroute غتشوف بزاف ديال الطوموبيلات اللي ربما ساويين 100 مليون، ساويين 70 مليون، ساويين 80 مليون. هاد الناس هادو ماشي كاملين شفاره، وهاد الناس ماشي كاملين وارثين، هاد الناس امنوا بفكره.